করবে, শুনবে, সবারটা শুনতে পারবে না, তার জন্য الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عواملها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فيقول العبد الفقير عمران حدثنا الشيخ أستاذ أساتذة مولانا كوثر القاسمي والشيخ والمفتي أبو بكر القاسمي والشيخ والمفتي حسين أحمد القاسمي حفظه الله وأكرمه في الدارين. قال الأولان حدثنا الشيخ الوالي بعلوم الفلكية حضرات الأستاذ مولانا ناصر أحمد خالد الديواني. قال حدثنا شيخ الأعراب والأعجاب شيخ الإسلام حسين أحمد المدني. قال حدثنا شيخ الهند محمود بن حسن الديواني. قال حدثنا الشيخ مؤسس دار العلوم ديوان قاسم النطبي. قال حدثنا الشيخ شعب بن غني الدهلبي. قال حدثنا الشيخ شام إسحاق الدهلبي. قال حدثنا الشيخ شعب بن عزيز الدهلبي. قال حدثنا الشيخ سعد الحمدي الحجاج مولانا شرف الله المحدث الدهلبي رحمه الله تعالى. وبالسند المتصل منه من الشيخ الإمام الحرام الحافظ حجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن برزة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس والعبد بالرومية. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكال قال حدثنا محمد بن فضيل عن ورقة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله